بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. سورة الفتح سورة مدنية. نزلت هذه السورة على النبي صلوات الله وسلامه عليه بعد مرجعه من غزوة الحديبية، وكان هذا في السنة السادسة من هجرة النبي صلوات الله وسلامه عليه. وقعت غزوة الخندق في السنة الخامسة، وفي السنة السادسة في ذي القعدة ندب النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يذهبوا إلى مكة للعمرة، فخرج مع النبي صلوات الله وسلامه عليه 1400 من أصحابه. أحرموا من ذي الحليفة وذهبوا مكة، فلما وصل النبي صلوات الله وسلامه عليه إلى الحديبية، مكان في الحل قريب من مكة، بركت ناقة النبي صلوات الله وسلامه عليه. وكلما وجهوا إلى مكة لا تتوجه، إذا وجهوا إلى غير مكة تتوجه. فلما بركت قالوا خلأت، يعني القصواء، فقال النبي ما خلأت ولا هو لها بخلق، ولكن حبسها حابس الفيل عن مكة. يعني الذي حبس الفيل في جيش إبراهة عن مكة هو الذي حبس ناقة النبي صلى الله عليه وسلم عن الدخول إلى مكة. وقال: لا تدعوني قريش إلى خطة تعظم بها هذا البيت إلا أجبتهم له. المشرك مكة لما تسامعوا بمجيء النبي صلى الله عليه وسلم وأنه داخل عليهم إلى مكة معتمر ومعه هذا الجيش، تعاقدوا على ألا يدخل النبي صلى الله عليه وسلم عليه مكة عليهم عنوة أبدا. ندبوا أنفسهم وأنصارهم والأحابيش للخروج للقاء النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يقاتلوه وأن يناجزوه وأن يمنعوه من دخول مكة بكل سبيل. أرسل النبي صلوات الله وسلامه عليه أراد النبي أن يرسل رسولا من عنده إلى أهل مكة يخبرهم أنه قد جاء إلى البيت معظما له وأنه يريد عمره وأنه ما جاء لقتال،
وأن هذه هي حالهم، كلهم محرمين وقد ساقوا الهدي وأشعروه. فأراد النبي أن يرسل عمر، فقال له: يا رسول الله، يعني ليس لي من يحميني في مكة، كل بني عدي بن كعب، يعني ليس لي قرابة الآن تحميني، ولكن يعني أدلك على يعني من يقوم بهذه المهمة، هو عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، فإن بني عبد شمس متوافرون ويستطيعون حمايته. وأرسل النبي عثمان لهم، وحمل رسالة النبي صلى الله عليه وسلم، وقال لهم: إنني جئت، إن النبي قد جاء والمسلمين قد جاءوا، لم يأتوا غزاة، وإنما أتوا معتمرين ومعظمين لهذا البيت، يريدون أن يعتمروا ويخرجوا. فقالوا: لن يدخلها علينا، لا يدخلها علينا. وقال له: إن شئت أنت أن تطوف بالبيت سمحنا لك أن تطوف. فقال: ما كنت لأطوف يعني دون رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاحتبسوه عندهم ولم يرسلوه يعني إلى النبي صلوات الله وسلامه عليه. فلما وبعد تسامع أن انتشر خبر بأن قريش قتلت عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، فلما وصل الخبر على هذا النحو قال النبي: لا نمضي حتى نناجز القوم، ما نرجع إلا أن نناجز القوم. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم دعا أصحابه إلى البيعة، وتقاطر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عليه ليبايعوه على ألا يفروا. قال جمع من الصحابة إن النبي قد بايعهم في هذه البيعة، وهي التي تسمى بيعة الرضوان، وسيأتي تفصيل ذلك عند قول الله تبارك وتعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فلم ما في قلوبهم. فقال جمع بأن النبي بايعهم على ألا يفروا، وقال جمع كالسلام بن الأكوع وغيره الذي بايعه النبي 3 مرات، في أول الناس وفي وسط الناس وفي آخر الناس. قال: بايعنا على الموت، ولا منافاة بين هذا وهذا، فإن الذي يبايع على ألا يفر هو بالضرورة يبايع على الموت، بمعنى أنه لن يفر حتى لو قتل فإنه لا يفر. بايع رسول الله على ألا نفر، لا تفروا. ومن قال بأن النبي بايعهم على الموت هو على مقتضى عدم الفرار، فإن عدم الفرار أن يثبت في مكانه وأن يقاتل حتى لو قتل في سبيل الله. فكان مجموع البيعة على ألا يفروا، هذا في الأساس، هذا يعني نصها، ولكن مضمونها لا شك أنه كانت بيعة على الموت. وأظهر المسلمون في هذا الشجاعة، فكلهم بايعوه، ولم يتخلف عن البيعة إلا الجد بن قيس أخو بني سلمة، وهذا اختبأ بين فخذي ناقته وضبأ إليها، فهذا الوحيد. وأما الباقون 1400 فإنهم بايعوا النبي صلوات الله وسلامه عليه. بدأت قريش ترسل أولا للنبي صلى الله عليه وسلم من يعني يحاول إرهاب المسلمين وتخويفهم. فمن جملة الذين أرسلوهم عروة بن مسعود الثقفي، أتى النبي صلى الله عليه وسلم رسولا من قريش وحذره، وبدأ يعني كأنه يريد أن يفت في عضد المسلمين، وقال له يعني يا محمد، يعني أنت جئت قومك بهذا الأمر وما في أحد يعني جر على قومه البلاء مثل ما جررت أنت، ونحو من هذا الكلام. ثم قال له: ما أرى حولك إلا أوباش الناس، وأنه لو جد الجد فروا عنك. فرد عليه أبو بكر الصديق بكلمة شديدة وقال له: امصص بذر اللات، أنحن نفر عنك؟ فنظر إليه، وكان أبو بكر رضي الله تعالى عنه مقنعا في الحديث، قال أبو بكر، فقال له: لولا أن لك يدا يعني عندي لم أقضها لك لرددت عليك. ثم كان وهو يكلمه كانت تطول يده حتى يعني تأتي إلى لحية النبي صلى الله عليه وسلم ويكلمه، فكان ثمة رجل واقف على رأس النبي صلى الله عليه وسلم والسيف معه، فكان يضربه بقائم السيف، كلما مد يده إلى يعني لحية النبي وهو يكلمه ضربه
على يده بقائم السيف. فقال له: من هذا؟ فقال له: هذا المغيرة بن شعبة. فقال: أي غدر؟ يعني ما زلت أنفق في غدرتك التي غدرت. وكانت له قصة، كان مع مجموعة من أصحابه في الجاهلية ثم غدر بهم فقتلهم واستاق مالهم، وكان عروة يدفع عنه هذا يعني الأمر الذي قد تسبب فيه. هذا عروة بن مسعود الثقفي من ثقيف، والمغيرة بن شعبة الثقفي كذلك. ثم إن بعد ذلك عروة رجع، ولم لما رجع، وطبعا كان يريد فقط أن يحذر الناس الذين حول النبي ويرى مقدار وقوفهم مع النبي، هل يقفوا، هل سيقاتلوا أم لا. فلما ذهب إلى قريش قال لهم: يا معشر قريش، تبوا نصيحتي؟ هل تريدون نصحي؟ قال لهم: والله لقد أتيت الملوك، أتيت كسرى وقيصر، كان سفير لقومه دول. قال: فلم أرى أصحاب رجل يعظمونه كما يعظم أصحاب محمدا. قال لهم: ما رأيت في من نزلت عندهم من الملوك والعظماء أصحاب رجل منهم يعظمونه كما يعظم أصحاب محمدا. والله لا يتوضأ وضوءا إلا تقاطروا عليه، أنهم ليأخذوا من هذا الماء الوضوء ديت. والله لا تبدر منه نخامة إلا وقعت في أحدهم فدلك بها وجهه وجلده. والله لا يسلمونه لشيء أبدا. قال: لا يمكن أن يسلموه وأن يتخلوا عنه، أن يتفرقوا عنه، لأن قريش ظنت أن الذين حول النبي صلى الله عليه وسلم لا عصبة لهم. ما هم أهل عصبة، ناس من الأنصار، ناس من الأنصار أوس وخزرج وكانوا متقاتلين، ناس من أفناء القبائل المتجمعين من قبائل شتى، فيظنون كان العربي يقاتل عصبية، يقاتل أبناء القبيلة، كل ينصر قبيلته. أما أن يكون أو شاب وأخلاط من الناس يجتمعون اجتماع واحد ثم تكون لهم حمية وقتال، ما كان هذا معهودا. لكنه رأى أن عروة بن مسعود الثقفي أن هؤلاء الذين حول النبي صلوات الله وسلامه عليه عصبة واحدة، وعصبة الإيمان التي تجمعهم ومحبة النبي صلى الله عليه وسلم واجتماعهم عليه لا يمكن. فقال لهم: لا يمكن أن يسلموه لشيء أبدا. فقالوا: اجلس. لم يأخذوا بمشورته، وظل الأمر على هذا النحو. ثم أرسلوا وافدا إثر وافد، وآخر بعد ذلك أرسلوا أبو جندل ليفاوض النبي صلوات الله وسلامه عليه. فدخل مع النبي صلوات الله وسلامه عليه في مفاوضة للصلح. والنبي صلى الله عليه وسلم لما بركت ناقته في هذا المكان قال: والله لا تدعوني قريش إلى شيء تعظم في هذا البيت إلا أجبتهم له. سهيل بن عمرو أبو جندل بدأ يفاوض النبي صلى الله عليه وسلم في شأن أن يعقد صلح بين القوم. فاتفق هو النبي صلى الله عليه وسلم على بنود للصلح. من هذه البنود أن وضع الحرب بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين قريش 10 سنوات يأمن فيها الناس ويذهب بعضهم لبعض. بالنسبة للعمرة جماعة النبي أتى معتمرا هو معه، قال له: لا قد عزمت قريش وأقسمت أنك لا تدخلها هذا السنة على قريش أبدا عنه أبدا، وإنما نسمح لك أن تأتي من قابل مثل هذا في الشهر هذا من السنة الآتية، تأتي ويأتي من معك فقط، لا يأتي غيرهم، وتأتون وليس معكم إلا السيوف في قربها، كل سيف في غمده، وما تأتوا بسلاح آخر،
من النبل ومن الرماح دي، بس فقط السيوف فقط، يعني كل يحمل سيفه وسيفه مغمد، ولا يكون أحد قد يعني سال سيفا، وهؤلاء فقط دون غيرهم، وهم الذين يعني سنسمح لهم. وتمكثون في مكة 3 أيام فقط ثم تعودون، يسمح لكم ب3 أيام تؤدون العمرة ثم تخرجون. الأمر الآخر أن من أتاك منا ترده، كل من أتاك منا ترده إلينا، وأما من أتانا من عندك يعني مسلم ارتد ورجع إلى أهل مكة فلا نرده. وكان هذا أصعب شرط من الشروط. قال: وأما بالنسبة لقبائل العرب من أراد أن يدخل في ويحالفك فليدخل في حلفك، ومن أراد أن يدخل في حلفنا فليدخل، فكل يعني كل مع حلفائه. كانت هذه البنود التي اتفق يعني النبي صلى الله عليه وسلم مع سهيل بن عمرو اللي هو أبو جندل على ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم، أمر النبي بأن يؤتى بالكتاب ليكتب بهذا. فحصل غم شديد جدا على المسلمين لما رأوا أن النبي صلى الله عليه وسلم وافق على هذه الشروط التي رأوها مذلة. كيف نرضى الدنيا في ديننا؟ كيف نرجع ولما يعني نعتمر ونرجع بدون هذا، وقد نوينا العمرة وأتينا إلى هذا المكان ما بيننا وبين البيت الآن إلا هذه الحديبية على شاطئ المسجد الحرام، ما يفصل بينها وبين يعني أرض الحرم إلا مسافة قصيرة. فكيف نعود ولما نعتمر؟ وكيف من يأتينا لا إذن بنا وعائذا بنا مسلم نرده إلى الكفار؟ كيف نسلم يعني المسلم إلى الكافر ليستذله؟ وهذا من الذل والرضا بالهوان والمذلة، ومن يعني العار أن يأتيك المستجير ثم تسلمه. هذا أي مستجير؟ فكيف وأنت تسلم أخاك المسلم إلى الكفار؟ رأوا أن هذا أمر عظيم جدا، فأصابهم غم شديد. والنبي صلى الله عليه وسلم جاءه سهيل وبدأ الكتاب. ولما بدأ الكتاب أيضا ظهرت في أثناء الكتابة أمور عظيمة من تنازل النبي صلى الله عليه وسلم لقريش. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: كان الذي يكتب العهد وعلي بن أبي طالب، قال له: اكتب بسم الله الرحمن الرحيم. فأول ما بدأ يكتب بسم الله الرحمن الرحيم قال سهيل بن عمرو: ما نعرف الرحمن ولا الرحيم. قالوا: احنا ما نعرف هذا، وإنما نعرف باسمك اللهم، اكتب باسمك اللهم. فقال النبي لعلي: اكتب باسمك اللهم. فكتب باسمك اللهم، وبعدين كتب من له النبي: هذا ما عهد عليه محمد رسول الله سهيل بن عمرو. فقال لسهيل: لو كنا نعلم أنك رسول الله ما قاتلناك، ولكن اكتب اسمك واسم أبيك، ما نقبل إن احنا يعني نوقع على عقد وأنت مكتوب فيه محمد رسول الله. قالوا لو نعلم أنك رسول الله ما قتلناك. فقال النبي لعلي: أمحو رسول الله. فقال علي: والله لا أمحوه، أنا أمحو اسمك يعني من هذه أنك رسول الله صفتيت؟ ما قال: لا أستطيع أن أمحوها. فقال له النبي: يعني أرنيها. والنبي أمي لا يقرأ ولا يكتب، قال: أرنيها. فأراه إياها فمسحها النبي صلى الله عليه وسلم بيده. وكتب يعني الكتاب بهذه الشروط: وضع الحرب 10 سنوات، أن يعود النبي هذه السنة، أن يعود من قابل، أن لا يسمح لهم إلا 3 أيام فقط، ليس معهم إلا السيوف يعني إلا يعني سيوفهم في قربها. من أراد أن يدخل في حلف محمد فليفعل، من أراد أن يدخل في حلف قريش فليفعل. من أتى محمدا من قريش رده، ومن أتى قريش من محمد لم يرده. لما كتب هذا وقبل أن يوقع سهيل بن عمرو ويوقع النبي صلى الله عليه وسلم على الكتاب، وإذا بأبي جندل ابن سهيل بن عمرو يأتي وهو يرسف في أغلاله، استطاع أن يهرب من سجنه وجاء. فاطلع على المسلمون إذا أبو جندل طالع عليهم، فار من مكة. فلما نظر سهيل بن عمرو إذا ابنه، هذا أبو جندل ابنه جاي، فقال له، قال النبي صلى الله عليه وسلم:
قال له لقد اتفقنا قبل أن يأتي هذا، أرده. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم يعني دعه لي. قال له نحن ديت يعني ما وقعنا الكتاب إن لم ديت، قال له ما وقعنا الكتاب ودعه لي. فقال له لا أدعه، هذا أول الشروط، إن لم يعني أخذه ونرده فلا عهد بيننا، كل ما اتفقنا عليه لا يمضي منه شيء. فالنبي وافق صلوات الله وسلامه عليه على أن يرد أبي جندل إلى قريش. أبو جندل صرخ وقال يا معشر المسلمين كيف تتركوني إليهم، يعني يهينوني يعذبوني. وكان هذا كما يقال هو الأمر الذي أثار المسلمين جدا، ويعني غلى الدم في عروقهم، ورأوا أن هذا أمر عظيم، كيف نسلم يعني مسلم أتانا لائذا وعائذا وفارا من الكفار نسلمه مرة ثانية إلى الكفار. فأصاب المسلمين غم شديد، حتى إن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يذهب إلى يعني أبي بكر ويقول له أبو بكر يعني أليس برسول الله؟ الأول ذهب عمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له يعني ألست برسول الله؟ قال بلى. قال ألسنا بالمؤمنين؟ قال بلى. قال فعلى ما نرضى الدنية من ديننا؟ لا أي شيء نرضى بالدنية ونحن في ديننا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم قال له إنه ربي ولن يضيعني، يعني إن الله تبارك وتعالى أمرني، هو الله تبارك وتعالى ربي ولن يضيعني. فذهب عمر بن الخطاب كذلك إلى أبي بكر الصديق وقال له أبو بكر يعني ألسنا بالمؤمنين؟ أليس برسول الله؟ قال بلى. قال فعلى ما نرضى الدنية من ديننا؟ فقال له إنه ربه لن يضيعه، هذا رسول الله لن يضيعه ربه. قال له ألم يقل لنا بأننا سندخل مكة؟ عندما خرجنا من المدينة أتينا إلى هنا، ما قال لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم يعني أننا سندخل مكة؟ قال هل قال لك هذه السنة؟ هذا كذلك الأحنف بن قيس رضي الله تعالى عنه أحلم الناس وأعظمهم يعني حلم ورسوخ، يقول أيها الناس اتهموا الرأي في الدين، فوالله لقد كدت أن أرد على رسول الله أمره يوم حادثة أبي جندل. يقول أنا كدت قاربت إني أذهب إلى النبي وأقول له أنا يعني أرد لك أمرك أمر الإسلام وأعفيني منه يوم حادث أبي جندل، يوم ما جاء أبو جندل يرسف في قيوده المسلمين يقول يا معشر المسلمين كيف تتركوني؟ فيقول كدت على هذا. المسلمون كانوا أصابهم غم شديد جدا بهذا الأمر، ولكنهم يعني سلموا لأمر الله تبارك وتعالى. فهذا رسول الله وقد وقع يعني اختار هذا الأمر ووقع هذه الشروط. ثم إن النبي بعد ما وقع الأمر وبعد أن تم على هذا النحو والمسلمون في همهم وغمهم قال لهم يعني انحروا الهدي، ما حيدخلوا وقد ساقوا الهدي. فقال لهم انحروا هنا ونحروا في الحل وأحلقوا، خلاص فك اللي هو المحصر اللي هو حكم من أحصر ومنع عن دخول البيت. وهذا لأول مرة يسمع المسلمون أمر النبي ولا يطيعوه، فلم يقم أحد، ما قام أحد لينفذ ما أمر النبي صلى الله عليه وسلم من أن يحلق رؤوسهم، أن يذبحوا هديهم، أن يحلقوا رؤوسهم، وأن يحلوا من عمرتهم حل المحصر. ما أطاع أحد. فالنبي صلى الله عليه وسلم دخل بيته مغضبا، وقالت له أم سلمة رضي الله تعالى عنها، كانت معه أم سلمة، فقالت له يعني ماذا يغضب؟ قال وما لي لا أغضب، وأنا آمر بالأمر ولا يطاع. فقالت له يعني يا رسول الله اذهب أنت فاحلق يعني فانحر هديك واحلق رأسك وسيفعلون.
ما لا خير لهم يعني ديت. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم ولم يكلم أحدا بالأمر، وإنما ذهب فذبح هديه وأمر الحلاق أن يحلق شعره. فلما فعل النبي هذا في الجيش ورأى الصحابة رسول الله بنفسه هو يحلق، هو يذبح هديه ويحلق رأسه، وفعلوا كما فعل، ولكنهم كانوا يحلقوا رؤوس بعضهم ويكاد يقتل بعضهم بعضا من الغم. يعني يكاد الحلاق الذي يحلق الرأس أن من ذهوله أن يذبح أخاه المسلم وهو ذاهل من الغم الذي أصابه. عاد المسلمون بعد هذا الأمر، بعد توقيع هذا الأمر على هذا النحو، وقد استسلموا يعني لأمر الله تبارك وتعالى. ونزلت هذه السورة، نزلت هذه السورة لتبين أن هذا الذي وقع إنما قد كان فتحا عظيما. قال جل وعلا: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. كانت هذه الغزوة هي الفتح المبين الذي امتن الله تبارك وتعالى به على عبده ورسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه. وكان الأمر في ظاهره أنه يعني ذلة وهزيمة عظيمة للمسلمين، وأنهم رضوا بالذل والهوان في قبولهم هذه الشروط المذلة. لكن قد جعل الله تبارك وتعالى هذا أعظم النصر. وكان من هذا النصر أولا أنه لما وضعت الحرب بين المسلمين وبين قريش أمن الناس، وبدأ يعني الناس يذهب بعضهم لبعض فيسمع، فبدأ دخول الناس إلى الإسلام. ودخل من كبار قريش في الإسلام في هذه الفترة الجم الغفير، دخل خالد بن الوليد وعمرو بن العاص ومجموعة من يعني رؤوس قريش وصناديدها، وكذلك قبائل العرب دخلوا في دين الله تبارك وتعالى. فكان هذا الأمر الأول. الأمر الثاني أن هذه الغزوة مهدت إلى الفتح المبين، فتح مكة، وكان هذا بعد 2 من وقوع صلح الحديبية. هذا أمر آخر. دخل المسلمون عمرة القضاء، جاءوا في عمرة القضاء وتحقق أمر الله تبارك وتعالى، وفي هذه العمرة دخل المسلمون مكة آمنين وصدق فيهم وعد الله تبارك وتعالى. وكان هذا بالنسبة لأهل مكة أن يدخل يعني الرسول ومعه هذا العدد ويؤدي العمرة على هذا النحو، وأهل مكة ينظرون إليهم، فكان هذا أمر عظيم جدا. حتى إن طبعا قريش لما دخل النبي خلوا لهم البيوت وخرج مكة وجلسوا حول يعني من بعيد على شرفات بيوتهم وعلى الجبال ينظر المسلمين، وقالوا أشاعوا إشاعة يعني قد أتاكم محمد والمسلمون معه ممن أكلتهم حمى يثرب. فقال النبي يعني أروهم منكم قوة، وأمر بالاطباع والرمل في 3 أشواط الأولى وإظهار قوة. وكان هذا قال والله ما بهم بأس، لا بهم أثر من آثار الحمى يثرب ولا نحوها. فكان هذا أعظم يعني أيضا دعاية يعني للمسلمين وقوتهم. أما بالنسبة لتلك الشروط المذلة، وهو أن يرد المسلمون يعني إلى الكفار من يأتيهم فارا، فإنه قد وقع كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم، قال إن الله جاعل لهم فرجا ومخرجا. الله سيجعل لهم فرجا ومخرجا. وسنشرح إن شاء الله في الحلقة الآتية يعني سورة الفرج والمخرج التي جعلها الله تبارك وتعالى للمؤمنين المستضعفين الذين كان النبي يعني حسب الشرط يرجعهم مرة ثانية إلى يعني قريش. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.